من بعد ما شفنا لو كالكول ديريكت ديال لو شون الكتريك تقريبا شي 24 فيديو، غنحط لكم اللين لتحت على هاد لي فيديو هادو عملتهم في يوتيوب. دابا غنشوفو لو تhéorème de Gauss. هاد لو théorème de Gauss il établit une relation entre le champ électrique et la charge qui le crée. هاد لا charge اللي كتكري لنا لو شون كاينه واحد العلاقه ما بيناتهم، وبالخصوص في لو كا دون ديستريبيسيون دو شارج دو هوت سيميتري، يعني في الحاله فاش كتكون عندنا لا سيميتري. وهاد لو كالكول ديال لو شون il est plus simple on appliquant هاد لو théorème هادي qu'en utilisant la loi de Coulomb، يعني سهله على لا لوا دو كولوم. اشنو كتقول لك هذا كيعني بلي لو فلو دو شون الكتروستاتيك كري بار ديك لا شارج اترافير واحد لا سورفاس فيرمي، هي اللي غنقلبوا عليها من بعد حنايا، هي كتسمى لا سورفاس دو غوس، اللي هو هذا ماتيماتيكمون هو الدوبل انتغرال. هادي ça veut dire que la surface de Gauss elle est fermée E scalaire ds l'élément de surface. Le flux ديال لو شون électrique كيساوي لنا la somme des charges à l'intérieur ديال هاد لا سورفاس، هي لا somme des charges à l'intérieur de la surface de Gauss divisé par epsilon 0. هادي هي لينونسي ديال التيوريم دو غوس. ولكن باش نديرو لابليكاسيون ديالها خصنا ندوزو بزاف ديال لي زيتاب، المراحل اللي غنعتمدوا عليهم. اول حاجه خصنا نديرو الشوا دو سيستيم دو كوردوني. كيكون عندنا واحد لا ديستريبيسيون دو شارج، سوا سيرفاس سيلندر شارجي، فيل انفيني، سفير. خصنا نديرو الشوا ديال السيستيم دو كوردوني. موراها نديرو ليتود دو لانفاريونس اي دو لا سيميتري، نشوفوا اشنو هما لي فاريابل اللي كيتعلق بهم لو شون الكتريك، ونشوفوا لي سيميتري باش نعرفوا اشنا هي الفيكتور، كاين لو فيكتور كي بورت لو شون الكتريك. مورا هاد ليتود ديال لانفاريونس ولا سيميتري كيعطيونا الفرصه باش نعرفوا اشنا هي لا سورفاس دو غوس، نعرفوا لا فورم ديال سورفاس دو غوس، واللي هي في جميع الحالات يمكن يكون عندك في الانفيني راه فورم سيلندريك. دونك راه لي سيستيم دو كوردوني راه هو سيستيم سيلندريك. دونك لا سورفاس دو غوس كتكون سيلندر. كانت عندك سيلندر شارجي لا سورفاس دو غوس راه هي سيلندر. كانت عندك سفير شارجي راه لا سورفاس دو غوس راه هي سفير، باش نسهلوا المأموريه. مورا غنحسبوا لو فلو ديال لو شون الكتريك اللي هو هذا او سكالير دي اس اترافير لا سورفاس دو غوس بيان سور، لو فلو اترافير لا سورفاس دو غوس. مورا نشوفوا لا سوم دي شارج à l'intérieur de la surface de Gauss. راه شفنا دي كيو في لي 3 كا لينييك و سورفاسيك و فوليوميك في دوك 24 فيديو اللي دازو. موراها ممكن نستنتجوا لو شون الكتريك. غنشوفوا دابا واحد لابليكاسيون اللي هو واحد فيل انفيني يونيفورميمون شارجي. كنا عملنا في لي فيديو اللي قبل لو كالكول ديريكت ا بارتير دو لا لوا دو كولوم كومون كالكولي هاد لو شون هذا ديريكتومون. دابا غنشوفوا التيوريم دو غوس. اولا نشوفوا سيستم شوا سيستم دو كوردوني. اول مرحله هي شوا دو سيستم دو كوردوني. اولا فيل انفين كيفاش داير لا فورم ديالو؟ فيل راه داير بحال شي سيلندر، الا درتي الا كبرتيه داير بحال شي سيلندر. دونك لو سيستم دو كوردوني لو بلو اديكوا اللي هو لو سيستم سيلندريك ار تيتا زد، لا باز ديالو او ار او تيتا كا، كنتو شفتوه في لا ميكانيك. دونك ها الفيل انفيني ديالي هو هذا، ها x, ها y, ها z, ها le point m. D'abord, on veut calculer le champ en un point m de l'espace. M de coordonnées r, θ, z. Donc, là, dans la projection sur le plan x, y. Donc, l'angle هذه هي θ. هذه le vecteur k. هذه o θ suit θ. Il suit l'angle θ. وهذه هي er, vecteur radial, suit le rayon. C'est bien. هذا هو choix de système de coordonnées. ليطاب سويفون اللي هي ليتود د لانفاريونس. اش كيعني لانفاريونس؟ كنشوف اشنا هما لي فاريابل اللي كيتعلق بهم لو شون الكتريك. دابا لاحظ معايا باللي عندي هذا فيل انفيني، ها هو الفيل انفيني اللي عندي هنايا، ها لونغل تيتا. الا عملت الا فيكسيت ار وفيكسيت زد وعملت غير روتاسيون دونغل تيتا اوتور دو زد، الا بقيت خديت الفيل بحال ما هكذا وبقيت كندورو بحال ما هكذا، ما كنديرش ترانسلاسيون سويفون زد، ما كنديرش ترانسلاسيون سويفون ار، كندير غير فارياسيون سويفون تيتا. يعني لي فاريابل كلهم فيكس، لي فاريابل ار و زد فيكس و تيتا اللي كندوروا الفيل ديالنا. دونك لو سيستيم ما كيوقع له والو، ما كيوقع لنا حتى شي شونجمون. مفهوم؟ دونك اشنو كنقولوا باللي لا فارياسيون سويفون تيتا يعني هي لا روتاسيون دونك تيتا اوتور دو لاكس او زد ليس لو سيستيم انفاريون. دونك ليس لو سيستيم انفاريون يعني toute rotation d'angle θ laisse le système invariant، يعني ما كيتغير ليه والو. اشنو كنقول بلي لو شون اون ان بوين ام راه هي لي كوردوني ديال ام هما ار θ زد. دونك لو شون il est indépendant de θ، ne dépend pas de θ. دونك كنقولوا بلي il dépend de r et z لحد الان. نجيو نشوفوا هاد الحاله هادي.
الا خديت ملي كنقول لك كندورو تيتا راه كنفيكسي ار وزد وندور لو بوين ام بلونغل تيتا، يعني ما كيتغير والو. دابا شنو غنعمل؟ غنفيكسي ار وندير ترانزلاسيون سويفون زد، كنترانزلاتي سويفون زد. علاش؟ لان الفيل راه انفيني، الفيل راه الي انفيني، دونك راه تو ترانزلاسيون سويفون زد ليس لو سيستيم انفاريون، يعني راه لو شون راه ما كيتعلقش بهاد زد هادي، واخا نترانزلاتي هنايا سويفون زد راه ما كيوقع والو، حيت الفيل راه كنقولوا راه الي سوبوزي انفيني. دونك اش كنقولوا باللي هنايا باللي variation suivant OZ, translation suivant Z bien sûr, laisse le système invariant. Donc le champ ne dépend pas de Z. Donc il ne dépend que de R. علاش؟ لأن إلا كان تيتا وZ fixe، إلا كان تيتا إلا فيكسي تيتا وZ وغيرت R، أشنو هو R؟ هي هاد لا ديستونس هادي، هي هاد لا ديستونس هادي. إلا بقيت كنبعد بR دونك راه كنبعد على السورس ديال لو شون إلكتريك. علاش كنبعد هكذا ولا كنجي نبعد هكذا، نبعد لو بوين ام هكذا. دونك الا كانت تيتا وزد فيكس وغيرت ار دونك لو شون فا شونجي. دونك الا غيرت، الا هادو كانوا فيكس وغيرت ار راه لو شون حتى هو كيتفاريا. دونك نقولوا في الاخر باللي لو شون نو ديبون ني دو تيتا ني دو زد مي سولمون هاديك ار لا فاريابل ار. دونك او دو ام ايغال او دو ار. دابا نشوفوا السيميتري. اشنا هي السيميتري؟ السيميتري كاين واحد البروبريتي فوندامونتال على لو شون الكتريك اللي خصكم تكونوا عارفينها، هي هادي. كيقول لك باللي لو شون الكتريك ابارتيان او بلون دو سيميتري. خصنا الهدف ديالنا حنايا نعرفوا لو بلون دو سيميتري بور لي شارج بيان سور. دابا الا خدينا الفيل ديالنا بحال ما هكذا، شحال من بلون عندنا؟ عندنا دو بلون، هذا اللي كيقسموا على جوج، هاكا ها او تيتا ها او ار، درناهم في سيستيم كوردوني. دونك هذا لو بلون اللي بالاحمر هنا سي ان بلون دو سيميتري ديال هذا الفيل هذا اللي هو il est formé par le vecteur Eθ et ER. Donc, le plan PS1, plan de symétrie l'oul, il passe par M bien sûr, formé par le vecteur ER Eθ. هذا plan de symétrie l'oul. Le plan de symétrie الثاني اللي عندنا اللي ممكن يكون هكذا. Le plan de la feuille اللي خديت الفيل هو هكذا، ممكن نقسمه على جوج، أو لا هاد لا فeuille هادي راه براسها راه بلون دو سيميتري. دونك البلون دو سيميتري اللي عندي هنايا PS2 راه هو M ER et K. Donc E appartient PS2. On dit deux plans de symétrie. On dit deux plans de symétrie PS1 et PS2. Donc E راه كينتمي للانترسيكسيون ديال هاد لي دو بلون هادو، التقاطع ديال هادو. فاش كيتقاطعوا هادو؟ بحال نشوفوا شنو هو الفاكتور كومان بيناتهم، شنو هو العامل المشترك ما بيناتهم؟ هي او ار. دونك الانترسيكسيون بين هادو وبين هادو هو ام او ار ام او ار. دونك او appartient MER. Donc le champ est porté par ER. Il y a qu'un fait de l'axe ER. Donc le champ il est radial. Donc le vecteur qui porte le champ est ER. Donc finalement, choix de système coordonné, invariance plus symétrique, on a le résultat le champ électrique, il ne dépend que de R, ou la symétrie il est porté par ER. موراها المرحله الاخرى هي الشوا د لا سيرفاس دو غوس. واحد لا سيرفاس ايماجينير، واحد لا سيرفاس فيرمي. كما قلت لكم عندي سيستيم دو كوردوني سيلندريك، راه غنختار سيلندر. دونك لا سيرفاس دو غوس سيلندر دوريون ار اي دو اوتور اش، كتسهل عندنا الكالكول. حتى لو فلو كيكون فيها ساهل هاد لا سيرفاس دو غوس. على السيلندر، على السيلندر غنشوف المرحله الثانيه الرابعه اللي هو لو كالكول ديال لو فلو. دونك لو فلو باغ ديفينيسيون اللي هو او سكالر دي اس. هاد لو تور اش راه كيلكونك، غنشوفوا علاش كيلكونك ما كيهمناش. دونك هاد لا سيرفاس دو غوس اللي هي سيلندر، شحال فيها نقسموها على شحال؟ نقسموها على دونك لو فلو او سكالر دي اس في لا سيرفاس فيرمي. الا بغينا نقسموها كاينه لا باز الاولى، لا باز الثانيه، ولا سيرفاس لاتيرال اللي هي المساحه الجانبيه. مزيان، بحال الا خديت ورقه فيها جوج ديال لي باز، الفوق والتحت والمساحه الجانبيه ديالي. دونك لا سيرفاس دو غوس لو فلو اترافير لا سيرفاس دو غوس هو لو فلو اترافير لا باز الاولى اللي هي هادي. ها الفيكتور دي اس 1. علاش كنقولوا دي اس 1؟ ها لا سيرفاس اس 1 والدي اس كتكون عموديه على لا سيرفاس، توجور بيربونديكولار. دي اس بيربونديكولار، دي اس 2 هنايا عموديه على لا باز 2. لا سيرفاس لاتيرال المساحه الجانبيه هي هذه، كتكون دي اس ديالها اللي هي دي اس ال عموديه عليها. سي بيان. دونك غنفرق لو فلو اللي هو لو فلو اترافير لا باز الاولى بلس لو فلو اترافير لا باز الثانيه بلس لو فلو اترافير لا سيرفاس لاتيرال. ما عملتش هنايا هكذا لحقاش هادو دي سيرفاس اوفر. لاحظوا واحد الحاجه، قلنا بلي لو شون الكتريك هاد الريزولتا فاش غتنفعنا او ار سويفون او ار. دونك لو شون الي راديال، دونك il suit لو ريون. دائما لو شون راديال، دائما لو شون راديال.
اللي ما فهمش هادشي يرجع لي غابيل ماتيماتيك راه عملناهم في يوتيوب ويشوف الاخرين، يشوف كيفاش كنرسموا هاد لي زيليمون دو سيرفاس ولي سيستيم كوردوني حتى هما هضرنا عليهم. كنلاحظ باللي هنايا فهنايا لو شون الي بيربونديكولار على دي اس 2 ولو شون هنا بيربونديكولار على دي اس 1 حيت هادي راه سويفون موان كا وهادي سويفون كا. الا كانت هادي الفيكتور كا لحقاش هذا هو لاكس زد تكون هادي هي كا. دونك هادي راها عموديه على دي عمودي على دي اس 2 هنايا وعمودي على دي اس هنايا. دونك سكالير دي اس هادو متعامدين دونك زيرو، هذا متعامد على هذا زيرو لحقاش بيربونديكولار على دي اس 1 و دي اس 2. سي بيان. بقى لي لو فلو اترافير لا سيرفاس لاتيرال. اشنو غنشوف هنايا؟ بلي لا سيرفاس لاتيرال و راهما كولينيير، بمعنى بلي دي اس ال راه سويفون ار حتى هي. سي بيان. دونك لو فلو اترافير لا سيرفاس لاتيرال اللي هو ار سويفون ار هذا هو لو شون ديالنا، و دي اس ال راه هي دي اس سويفون ار سكالير ار هي واحد. واحد الملاحظه اخرى هنايا خصنا نشوفوها، قلنا بلي لو شون الكتريك il ne dépend que de R. لاحظ معايا هنايا علاش خرج من لانتيغرال هنايا، كان انتيغري على لا سيرفاس لاتيرال. سي بيان. انا راني في لا سيرفاس لاتيرال هنايا، ها لوريون فيكس. سي بيان. ها لوريون راه فيكس، دونك لو شون هنايا راه كونستون. سي بيان. انا في هاد لو بوين هادي داكشي علاش خرجت الفونكسيون او دو ار من لانتيغرال. دونك يبقى لي غير لانتيغرال على دي اس ال. اشنو هو لانتيغرال على دي اس ال؟ هو لا سيرفاس لاتيرال كامله، يعني كنانتيغري على هاد لي زيليم ولا جمعت هادي دي اس ال هادي دي اس ال هادي دي اس ال وجمعتهم كلهم راني هي لا سيرفاس لاتيرال كامله، يعني غنجمع كامل هاد لي زيليمون دو سيرفاس. لا سيرفاس لاتيرال ديال السيلندر خصكم تكون حافظينها، ولا سيرفاس ديال السفير. لا سيرفاس ديال السيلندر هي 2 بي فوا بوتي ار فوا لو تور اش، هذه هي اس ال لا سيرفاس لاتيرال ديال السيلندر، وهذا هو او دو ار لو شون الكتريك. دونك هنا غنكونوا حسبنا لو فلو، قلنا بلي لو فلو هو 2 بي فوا ار فوا اش سويفون فوا لو شون او دو ار. اخر مرحله بقات لنا هو الكالكول ديال لا سوم دي شارج على لانتيريور دو لا سيرفاس دو غوس. دونك ها الفيل انفيني اللي عندي ها هو هذا، ها الفيل انفيني ها هو هذا. لا سيرفاس دو غوس هي هادي. اشنو هما لا سيرفاس على لانتيريور دو لا سيرفاس دو غوس اللي وسط هاد لا سيرفاس دو غوس اللي هما هادو، يعني حدي هنايا انا اشنو هو لا سوم ديال الشارج اللي كاين في هاد لا سيرفاس هادي، يعني حدي لو تور اش. عندي ديستريبيسيون لينييك، دونك دي كيو ايكال لامدا فوا دي ال. دونك لا سوم دي شارج على لانتيريور دو لا سيرفاس دو غوس هو لانتيغرال على لا سيرفاس دو غوس ديال لامدا فوا دي ال الشارج اللي كاينين هنايا. دونك لامدا راه كونستون غتخرج على برا، بقى لي لانتيغرال على سيرفاس دو غوس ديال دي ال ليليمون دو لونغور. ها ليليمون دو لونغور الاول، الثاني ليليمون دو لونغور دي ال غنجمع حدي هنايا حدي لا سيرفاس دو غوس. دونك لانتيغرال على دي ال، دونك غنقول بلي لانتيغرال على دي ال في لا سيرفاس دو غوس راه ما هو الا لو تور اش. دونك لا سوم دي شارج على لانتيريور هو لامدا فوا اش. سي بيان. دونك غنمشي ندير لابليكاسيون ديال التيوريم دو غوس اللي هو لو فلو ايكال لا سوم دو كيو انتيريور سور ابسيلون دو زيرو اللي هو لو فلو كيساوي 2 بي ار اش فوا ار. لا سوم ديال لي شارج هو لامدا فوا اش سور ابسيلون زيرو، غتمشي اش على اش. داكشي باش قلت لكم كيلكونك اش كيما بغا يكون غيمشي اش مع اش، غتبقى لي او دو ار ايكال لامدا سور 2 بي ابسيلون زيرو فوا ار. دونك لو شون ايكال او دو ار فوا او ار اللي هو هذا. إلا بغينا نديرو التراساج ديال لالور ديال لو شون، ها ار ها لو شون او دو ار. كتلاحظوا معايا ملي كتمشي ار لزيرو، دونك 1 sur 0 اللي هو لانفيني، دونك لا ليميت دونك او دو ار طون فيغ لانفيني كون ار طون فيغ 0 et e de r quand r tend vers l'infini donc 1 sur l'infini راه هي 0. دونك غنديرو لا ليغ ديال لو شون غيجيني بحال ما هكا، هذا هو او دو ار. راه باينه فيزيكمون، راه باش ما كنبعد ار كتكبر كنبعد على السورس ديال لو شون، راه لو شون كيولي زيرو. المهم حاولوا انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم، وكما قلت لكم راه نحط لكم اللين هنايا على ال 24 فيديو اللي كنت عملت على الالكتروستاتيك. بون كوراج.